شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله في السر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع فضل شهر المحرم. إخوة الإيمان، إن الله تعالى فضل بعض الأزمان على بعض، وخصها بمزيد عناية وكرم، ومن ذلك ما اختص به شهر المحرم، كما قد بين الله عز وجل في كتابه: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم، ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. وعن أبي بكرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: السنة 12 شهرا، منها 4 حرم، 3 متواليات: ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، أي اجتنبوا من الكبائر والآثام لحرمة هذه الشهور. إخوة الإيمان، إنه يستحب في شهر محرم صيام النافلة. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. رواه مسلم في صحيح. وعن ابن عباس رضي الله عنه قال: قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة، فرأى اليهود تصوم يوم عاشوراء، فقال: ما هذا؟ قالوا: هذا يوم صالح نجى الله فيه بني إسرائيل من عدوهم، فصامه موسى شكرا لله. قال: فأنا أحق بموسى منكم، فصامه وأمر بصيامه. فأفضل أيام محرم يوم عاشوراء، وصيامه سنة، كما أمر بذلك النبي صلى الله عليه وسلم، وصامه وأمر بصيامه. وإنه قد ورد في فضل صيام يوم عاشوراء عن أبي قتادة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عاشوراء إني أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. رواه مسلم في صحيحه.
ولكن صيام يوم عاشوراء ماذا تكفر؟ تكفر الذنوب الصغائر فقط، أما الكبائر فلا تكفرها إلا التوبة وقبولها، كما ذهب إليه الإمام ابن تيمية رحمه الله. إخوة الإيمان، لما أمر النبي صلى الله عليه وسلم بصيام يوم عاشوراء وأمر بصيام هذا اليوم، قال الصحابة: يا رسول الله، إنه يوم تعظم فيه اليهود والنصارى. فقال: فإذا كان العام المقبل صمنا اليوم 9 مع 10. رواه مسلم في صحيحه. ولكن النبي صلى الله عليه وسلم توفي قبل أن يستقبل العام الذي بعده. إخوة الإيمان، ومما أحدثه الناس في شهر محرم زيارة المشاهد والمساجد وتجديد لباس أو توسيع نفقة أو فعل عبادة خاصة أو تجديد حزن أو تعذيب النفس، فكل هذه الأمور من البدع المنكرة التي لم يفعلها رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا الخلفاء الراشدون ولا الصحابة من بعده. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، إن من نعم الله علينا التي تعودنا عليها والتي لا نحسها نعمة الأمن في الأوطان. قد قال صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. رواه الترمذي، والحديث قد حسنه الألباني رحمه الله. إخوة الإيمان، كما نرى العالم من حولنا فإن هذه البلاد تنعم بنعمة الأمن وعموم العافية، وهذه نعمة يجب عليها الشكر لتحفظ هذه النعمة، فالشكر زيادة في النعم وضمان لبقاء هذه النعمة. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم احفظ بلادنا من كيد الكائدين، اللهم احفظ بلادنا من كيد الكائدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم داوي جرحاهم، اللهم فك أسراهم. اللهم عليك بالأعداء اليهود الغاصبين المحتلين فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم ادفع عنا الغلاء والربا والوباء والزلازل والمحن. اللهم اقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
عباد الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك وانعم على حبيبك محمد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة.